شنو ناض قال ولا ما عارفين شنو ناض قال؟ وراه جبت شاء الزين، راه كاينه واحد القنبلة غيفجرها على رشيد الوالي. انا كنقولها لكم من دابا، ولكن باش رشيد الوالي يقدر يمتص هذه القنبلة هذه، انا غنقولها ليه دابا. رشيد الوالي راه قال الناس بانك انت فيك اللعيبة وطايح مع فوزي الشعبي صاحب المهداوي. فوزي الشعبي هو اللي كيخلص لك كل شيء. صافي، انا قلتها لك دابا، خليها عندك، خليها عندك. رشيد الوالي طايح مع فوزي الشعبي، كيديروا داكشي ديال في الليالي والحال سخون، وتيقول لهم بان اي واحد جا عندي والا فيه اللعيبة من الاخر. شتي الضرب، شتي كيفاش تيضرب لك في الرموز. رشيد والي ضربوك في رشيد والي، ضربوك في لطيف رأفت. انا نعاود نقولها، قال بانك انت رشيد الوالي راك طايح مع فوزي الشعبي اللي هو صاحب ميداوي اللي شاري ليه appartement في الصويره. داري هاد الهضرة بزاف، ولكن انا قلتها دابا وقلت يا خويا رشيد باش ما يدير attention، قلت لك ما تبقاش تقول لي كلشي. بو عليك، انا دابا يجبدوا الناس الصداع.